السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مرحبا الساعة، يا مرحبا مليون. طلبتوا انتو من متى تطلبون؟ والله 80 يونا زيادة. لحظة، طلبوا منا طلاب transfer. okay، سووا لهم reset. زين، طلبتوا منا طلاب زيادة وعدلنا ال income تو، لكن طلاب زيادة، مسؤولية زيادة، مسؤولية زيادة. اوه، هذا عندنا فلوسه. في شغلة تردد تريوس، كان عندي ال save ملف الحفظ القديم، في مشكلة كان، بس الحين okay. الحين بسوي ال common area، نحن نبغى محتاجين. بتقولون اوه وين الممرات وين هذا؟ والله اعرف، والله اعرف في مشاكل عندي في الميزانية لاني وايد تحمست، وهذا اصلا انا عارف انه سويناه قبل، لكن اخترب ملف ال save وحاولت ارد كل شيء نفس ما كان. زين ان عندنا مخطط، يعني انا امشي على مخطط. الحين مخطط خاد مني خدمة مش طبيعية. انزين نبى، ايوه نبى field workout حق ال PE، 5 في 8، 5 في 8، 5 في 8. ونبى common area اللي هي بيقضون فيها معظم وقتهم في ال common area. field ما يبغى له شيء، zone requirement شوف ولا شيء. هذا يبغى له طاولات. صبر خلنا اقول لكم، لان نحن قاعدين basically شو نسوي؟ نعيد بعض اللي كان موجود قبل. عندنا وايد طلاب، فخلنا نكون كريمين شوي في الكراسي والطاولات. خلهم مع بعض، خلهم يستانسون، خلهم يسولفون مع بعض، بدل خلهم يسولفون مع بعض. لحظة، هذا كيف محطوط؟ ايوه بالعكس. زين خلهم يسولفون مع بعض. يبون بعد بنحط لهم trash can هني في الزاوية. ما يبون شيء ثاني صح؟ يبون طاولات وكراسي، عندهم طاولات وكراسي وعندهم كمان. اوه شوف يتمرنون من الحين مع المدربين مالهم. nice، شوفهم شو يبون هايل؟ ليش زعلان؟ لحظة بقى. ما يدرسون عدل. خلينا نفتح كلاسات زيادة. okay بتكون كلاسات. خلينا نحط لنا باب. لحظة، PE اظنها زين، نفس البوابة الرئيسية مالنا، خلنا نغيرها. زين بيحطون ندار حق الشردات والسوالف. والله قلت له زيد العمال، لكن نشوف 5 عمال كفاية. والله ما يعني ما يحتاج الوضع اكثر من 5 عمال. overkill اكثر من هذا overkill. شو بعد نبغى نسوي؟ شوفوا قال 100 طالب خلصنا. قال build common area. الحين من يحطون كرسي وهذا بيجهز. هذا common area. شوف 4 كراسي يبغى لها، خلينا نسرع. okay هذا common area خلصنا. يبغانا نوصل 200 طالب، هذا ممكن قريب. neutral toilet اللي انا مش موافق عليه ولكن بسويه مجبور. 2 monitor routes and 7 monitor to each route. انزين الحين يبغالنا 2 security، غير نحن عندنا security، مش انه ما عندنا security، لكن 1 2 ونسوي لهم درب. شو الحين لازم هني ما في مزاح خلاص. ليش؟ لأن هايل هني بيكونوا مع بعض لهم طلاب. واحد بيغطي هذا المكان، اظني وايد كبير عليه، بس it's okay. لا he will manage يعني. هذا 1 mentor room. زين الحين نبى mentor room ثاني. ما عندنا route حق mentors الحين صح؟ نبى واحد يلف المكان هذا كامل، واخلي واحد يتمشى بس على الفراغ. لا 2 يكفون، بس انه يمسكون ضربات، يمسكون هالسوالف، يمسكون هالامور. وايد زين، وايد زين. يعني المفروض هذا يكفيهم. لحظة routing. Routing janitors، يبغانا janitors. بنيب نفس الشيء janitor هني، بس بيكون مكروف اكثر ال janitor. يكون هني كامل لين وين؟ لين هني. okay بنيب janitor ثاني. الحين كان عندي janitor زيادة لنا. بنيب janitor الثاني من هني. مش المفروض ما يكون عندنا هالكثر وساخ، يعني انا عيالنا مثقفين. بس okay لحظة، staff بناخذ 2 janitor زيادة مو مشكلة. ونشوف routing، janitor routing. هذا okay رد في واحد توماتيك، هذا راح في واحد. Nice. يعني حصلوا لهم route، اذا نحن ما حطينا لهم اساي في نفس الوقت وبعدين ضفنا route يستوي لهم route. طبعا كلها على تكلفتنا، فلازم ننتبه الحين شو قاعدين نسوي. خلنا من هذا، بسوي neutral toilet الحين بعد شوية. الحين هاي التوسعة انا محتاج اسوي كم من شغلة، اللي هم هني، اللي هم شو؟ غرفة موسيقى. زين build، wood، sorry انا اسف بس، ما ادري شو شربت غاص. هاي غرفة موسيقى، والغرفة الثانية اللي حق for fun بيكون هني. بما ان عندي 20,000 ابغى استثمرهم في شو؟ في غرف. حلو. وشو بنسوي لهم؟ ال zones، ال zones نبغى نطلع special rooms، art room zone. حلو. وبنشوف كل واحدة شو يبالها. ونبى مكتبة، مكتبة هني ولا هناك؟ لا بنسوي مكتبة، عندنا مكتبة صح؟ اوه ما سويت مكتبة في المدرسة حبيبي. Music room، okay. Science lab هني بنسويه، يكون الصوب الثاني. بس شو ابى احطيه هني؟ Doors، واحط هني باب، ونسوي wall. خلنا نتفق ال wall تمكيسه شوي تعبان، بس مش غلط، مش غلط. زين يبون يصير، لحظة خلينا نصير build. Sorry objects. اول شيء art room، ال art room يبالها 3 5. شو؟ يبالها هاي اللي يرسموا عليه صح؟ طر بنحطي 5، بنحطي art shelf، بنسويهن ان الطلاب متقابلين يشتغلون عليه متقابلين، ونحطي لهم chalkboard عند ال drawing، وبنحطي لهم بعد more هي، بنحطي لهم زيادة، وبنحطي لهم انه يقعدون. اخ مليون مرة يعني طوفتها عند بعض. Okay مش رخيص اعرف، I'm not going cheap mode. بس لحظة خلينا ال carpet brown carpet، خلينا نحس انه داخل المدرسة. لحظة انا احس انه قاعدين في الشارع هاي بالطريقة هاي. عندي 12,000 ان شاء الله يكفون، قولوا ان شاء الله. بس هاي شغلات بتكون متطلبات في المستقبل ترى، يعني مش خسارة احس فيهن الميزانية. زين وبنشيل هذا objects demolish sorry، ليش كل مرة اقول demolish؟ شو سالفتي؟ زين ها بنهدمه. الحين يبالنا غرفة هالمكتبة، يبالنا objects، library المكتبة مالنا، book shelves. ال book shelves ابغى شوفوا في طريقة معينة لازم نكون book shelves فيها. شوفوا صح؟ انتوا فكروا معي، كل المكتبات لازم بالطريقة هاي، اذا غير هاي الصراحة مش okay بصراحة. حطي عنده بس ما ظني اكثر بيقرون، الزحمة بتكون متوزعة، المفروض ان تكون متوزعة. يعني هني بيكون عندنا مال ابو 12 بواحد، بيكون اكثر من كفاية حقهم. اما ال field الارضيات اللي عندها، لحظة خلينا نغير. تعرفون ليش؟ انا توي لاحظت ان اشكالهم مش حلوة، فنحطي floor اللي هو concrete مال جنب الملعب على اساس يتحدد الملعب، حتى هذا concrete. Okay اساس من بعيد تبين انه مش جزء من ال zone. وهاي هني نسكرهن. على اساس يبين شكله شوي افضل. هني لو حشيش ما عليه، مو مشكلة، هي common area يعني انا اباها بالطريقة هاي، لكن هني لا. حتى ال field لازم يكون لونه غير. لحظة، concrete لا، حشيش نظامي. okay حشيش نظامي احسن. ولا يكون شوف في شجيرات هني غلط ابدا. ما عندي فلوس. انزين مو مشكلة، خلينا نشوف شو to do list. سوينا شيء نحن؟ تعرفون شو اقدر اسوي؟ انا بخبركم. ابى اعدل لحظة. Carpet brown. تشوفون هالحمام هذا؟ شوفوا zones، edit zone، edit zone، male toilet. اني خلصنا. To do، neutral، apply، edit zone، edit zone، male toilet. رجعنا male، خذنا الفلوس بس. شو احسن نطلع فلوس. زين الحين يبغالنا شغلات ثانية، على اساس نسوي هذا. خله برا، انا برا لكم. وين صارت transfer 5 الى اخره. 200 student ما نبغاهم الحين. انزين نبى سوالف، زينة يعني. نبى bush. يبون bush؟ لا يبون fountain. Fountain وين نحطيه؟ عند مدخل مدرسة واحد، وواحد هني في الوسط. احس انه في upkeep cost هذا، ما اعرف ليش. انزين ونبى شو يبون بعد؟ Planter. Planter هذا زرع قدام الباب الرئيسي. لا قدام الباب الرئيسي يكون مش حلو. نحط واحد هني وواحد هني، حلو. وعندنا wood planter نبى بنحطيهم واحد، بنبدل wood planter هني وهني جنب بعض. عندك wood flower، wood planter بعد غير عن flower. ركزوا معي، يعني حطينا wood flower planter، حطينا place flower، حطينا اثنين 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 اثنين، حطيناهم حلو. هذا لازم ترى على فكرة عشان تحصلون فلوس عدل مثل عالم الناس، لازم. انزين ها شو يبون؟ لو just been transfer to our school, the students have known to be running. هذا بيجيبوا لي 5 مشكلتية بس، لا ما ابغى الحين. 200 طالب ما نبغى. Expanding بال library، library الحين قيد الانشاء. انزين خلينا نشوف غرفة الموسيقى. انزين، مرة ثانية objects طبعا. Music room يا اصدقائي، يبغى cabinet على حق السوالف الموسيقية، عرفتوا؟ ويبغى بيانو. لحظة، نسوي حصة بيانو، معناه في حد بيعزف موسيقى هني. زين، وفي ناس بتتابع، حلو. Okay، واحد ثاني بتقولوا لي الحين بيستوي حشرة وشو السالفة وكيف يعزفون عند بعض. Wait، هذا درس، هذا درس. وهني حق اغراضهم. لا مش الطريقة. لا لا okay okay. زين حق اغراضهم بنحط بيانو ثالث واربع كراسي غير. نحن نبغى نسوي شو؟ نزيد عدد الطلاب. وردي حق البيانو. خلنا نشوف لون ثاني. Wood wall هذا بيكون حلو حقهم. Wood tile هايل بيكون على الاساس ان احنا نسوي لهم separation داخل، نفصل بينهم على اساس ان هاي partition ات مالهم. زين وين لحظة شو وضع المطبخ؟ لحظة لحظة، وايد طلاب عندنا استوى للحين ما طلعت المطبخ. في حد ملحق يشيل كل هذا؟ اشوف لا والله ما بيلحقوا مساكين. ال cooks هايل، teacher هذا كم بيلحق بيسوي؟ زين فشو بسوي؟ خلينا نزيد فعالية المطبخ. لحين عندنا الآن كم زين يعني، بنزيد 2 طباخين. Not enough funds. Ouch. تو كان عندي 7000، وين راحوا؟ صارت شيء ثاني؟ لو كان في اللعبة الحلو انه نحطي اولوية بناء، يعني نخلي هذا له اولوية في البناء، عرفتوا؟ كان بيكون وايد حلو. يعني اغير منطقة، لا ابنوا هاي قبل، لا ابنوا هاي قبل، لا سووا هاي قبل، من هالسوالف، يعني بيكون وايد حلو. زين هاي المناطق نحن خلصنا منها، فخلنا نني blueprint. زين نسوي erase حق ال blueprints اللي وين؟ هني خلاص ما عدنا نستعملها. مثلا هاي اي شيء في blueprint داخل ما نباه، هني كذلك blueprint ما نباه حتى هني، لان بنيناه خلاص. خليه يبين مكان على حقيقته شوي بدل الخطوط هاي اللي فيه. زين هاي لو يسوون يبنون هاي يسوون والله خير. من خاطر يسوون خير. هاي شنو ناقصنا؟ Indoors. Okay. You need to be indoor. Indoor معناه build. يبالنا جدار الخارجي هذا brick. ما عندي 1200. Okay بحول لهم indoor. هاي الحاسب انهم الحين برا المدرسة. لحظة، قبل اليوم يخلص خلنا نجيب طلاب كم؟ و24 طالب transfer. بناخذ و6 من كل نوع، 6. ما اعرف هل بقدر بعد 3 ايام بيون، مش الحين 3 ايام. Okay على الاقل الحين اليوم اللي نحن فيه يكون حسب اليوم، ما يقعد يحسب لنا اياه بعدين ولو زيادة وناقص وغيره وهالسوالف. زين هذا ناقصنا يكون indoor اللي هي من الحين بنبني، بس يستوي عندنا فلوس. شوف شكل المكان كيف. اوه والله تعدل شكله وايد وايد، تعدل شكله. شوفوا الطبابيخ ما يلحقون، والله ما يلحقون احس، يعني راحوا قبل لا يشيلون كل الصحون. حيهم اللي ينظفون المدرسة تموا شوي وما له هنالك. Okay nice. شو اللي قاعد يكلفني فلوس؟ مدرسين، مدرسين ووراهم الاكل. زين الحين بينا شوي فلوس. لحظة ممكن اليوم يمر. الو الو، شو صار في اللعبة؟ والله ما اعرف لوين اللعبة حفظت، بس انا اعرف الحين اللعبة شفرت مرة ثانية. انا بسكر الحلقة هاي لليوم، والحلقة الجاية اللي بسوي فيها School Academia School Simulator، بوصل المدرسة مرة ثانية لنفس المكان وبكمل عليه ان شاء الله. فسامحوني على الانقطاع المفاجئ، لكن ما اقدر اسوي شيء اكثر. السلام عليكم ورحمة الله.